كيف ما تنسى اللي قراته. في هذا الفيديو بشاركك 4 طرق بتساعدك انك ما تنسى اللي قراته، وبدون مبالغه اذا طبقت هذه الطرق ممكن ما راح تنسى المعلومات للابد. واذا انت جديد على القناه، انا زياد الحداد، اتكلم عن الانتاجيه وتطوير الذات وبناء المهارات لجعل حياتك افضل واسعد. واذا انت زيي مهتم بالتطوير والتحسين، اكيد تقرا كتب او تبغى تقرا، لان الكتب بتساعدك كثير وتاخذ جزء كبير من هذا المجال. انا شخص اقرا سنويا 28 كتاب، بس الشيء الغريب مو هنا، الشيء الغريب انه اتذكر كل اللي قراته، مو كل اللي قراته حرفيا بس وصلت المعلومه. المشكله اللي كنت اواجهها هي اني اقرا كتاب وبعد مده انسى المعلومات، واعتقد كلكم زيي. زي اي شخص تشوف كتاب عنوانه جذاب او مدحوه الناس، او كتاب يتكلم عن مشكله انت تعاني منها، وفعلا تروح تشتري الكتاب وتقراه وتخلصه، وبعدها ترجعه بالرف وتخليه هناك لين يغبر. المشكله وين؟ المشكله انك راح تنسى المعلومات اللي قراتها من الكتاب، وهذا يعني انك تحتاج تعيد قراءه الكتاب من جديد، واللي بصراحه مشواره عمل شاق وياخذ منك وقت طويل، خاصه لو كان الكتاب ممل او كبير. سلسله لا نهائيه، تشتري كتاب تقراه وترجعه الرف، بعد مده تنسى المعلومات، وبعدها تروح تقرا الكتاب من جديد، وعلى كذا صراحه شيء مره سيء. هذه المشكله هي اللي تخليك تكره القراءه وما تبغى تقرا. بيجي في بالك وش الفائده اني اقرا وبعدها انسى المعلومات واحتاج ارجع اقرا الكتاب من جديد؟ وبصراحه من حقك. الشيء السيء بالموضوع بتحس انك مو قاعد تتقدم، جالس بنفس المستوى، وهذا كله بسبب الكتب اللي كانت المفروض هي اللي تساعدك على التقدم. بس الحمد لله في عدة طرق تساعدك انك ما تنسى المعلومات اللي قراتها، واللي راح يريحك كثير من قراءة الكتب مرات كثيرة. الشيء الجيد بالموضوع انك راح تختصر على نفسك الوقت، واللي يعني راح تقدر تسوي اشياء ممتعة ومفيدة. شوف يا طويل العمر، من دون مبالغة، كل طريقة بشاركك هي لها فعلا تأثير على مستوى فهمك وتذكرك للمعلومات، وراح تقدر تستفيد من الكتب اقصى استفادة. الطرق هذه بعضها تقدر تطبقها للدراسة وبتساعدك كثير، واقدر اوعدك بنتيجة ممتازة اذا طبقتهم. اول طريقه واللي بصراحه نتيجتها مره ممتازه وتفيدك على المدى البعيد سواء في قراءه الكتب او الدراسه، واللي شخصيا اسويها دائما، هي انك تلخص الصفحات المهمه. جيب ملصق ملاحظات زي هذا ولصق الملصق في طرف الصفحات والفصول المهمه، ولخص فيه اهم معلومات الصفحه. هذه الطريقه تساعدك بسبب التلخيص والكتابه. يوم تكتب المعلومه، هذه الكتابه تخلي المعلومات في ذاكرتك لوقت اطول، لان الكتابه تبقى بالعقل وقت اطول من القراءه. الصفحات المهمه لخصها ملخص بسيط ومفهوم، واذا كانت الصفحه كبيره مره ومعلوماتها كثيره وصعبه التلخيص لا تلخصها. حدد بس بداية الكلام ونهايته بمرسمة أو قلم تأشير، وحط الملصق على طرف الصفحة. هذه علامة إن هذه الصفحات صعبة التلخيص، والأفضل إنك تقراها كاملة. وعشان أكون صريح، أحيانا يكون كامل الفصل ما فيه إلا معلومات قليل. أحسن شيء تسويه إنك تحط ملصق ملاحظات في نهاية الفصل وتلخص فيه أهم معلومات الفصل عشان تسهل وتختصر على نفسك الوقت. والصفحات اللي فيها اقتباسات ومعلومات جيدة، حدد بس على الكلام المهم. شوف أنا شخص واقعي وصريح معك، ما أنصحك تكسر التلخيص وتلخص كل شيء، بس لخص الصفحات والفصول المهمة، لأن بصراحة كنت أحس بملل يوم كنت ألخص أغلب المعلومات. هذا غير انه ياخذ وقت طويل، عشان كذا بس لخص الصفحات والمعلومات المهمه عشان ما تطفش من هذه الطريقه وما عاد تسويها مره ثانيه. الطريقه هذه بتختصر عليك وقت طويل وبتخلي المعلومات في عقلك لاطول فتره ممكنه. والجميل انه اذا جيت تقرا كتاب مره ثانيه بتحصل نفسك فاهم وملخص اهم المعلومات وعارف اساس الموضوع. وبكل صراحه هذا شيء مره جيد. ملخص النقطه هذه بكل بساطه، لخص الصفحات المهمه والضروريه، والصفحات الكبيره الدسمه لا تلخصها، حدد بدايه الكلام ونهايته بس، ولا تلخص كثير لانك بتطفش وتوقف التلخيص. ثاني طريقه واللي بصراحه ممتعه وسهله اللي هي شارك المعلومة. شارك المعلومة اللي تعلمتها من الكتاب في مواقع التواصل، اكتبها في تغريدة وشاركها، او اكتبها ونزلها في الستوري عندك. حتى لو ما عندك متابعين الاهم انك تشارك المعلومة. اذا ما تبغى احد يشوف المعلومات وتعتبرها خاصة، عادي تسوي لك حساب في موقع التواصل زي تويتر او اكس وخليه خاص، ونزل فيه المعلومات عندك في الحساب. الشيء الزين ان هذه المعلومات تبقى مرتبة ومحفوظة عندك في الحساب وتقدر تشوفها بسهولة. واذا كانت المعلومة طويلة مو لازم تكتبها كاملة، لخصها، الاهم انك تكون فاهم المعلومة. انا مرات اكتب المعلومات في تويتر وانزلها ستوري، او اكتبها في ملاحظات الجوال. واذا كانت المعلومات مره طويله الخص الفكره وانزلها. الزين بمشاركه المعلومات انك راح تكتب المعلومه اللي تعلمتها، وزي ما قلنا الكتابه تبقى بالذاكره وقت اطول من القراءه. ويوم تكتب المعلومه وتشاركها، هذا يعني انها راح تتردد قدامك مرات مره كثير، وهذا يخليها سهله التذكر. هذا غير ان الكتابه تتطلب تركيز وانتباه، وهذا يحسن من الذاكره واسترجاع المعلومات. بصراحه النقطه هذه مره سهله وما تحتاج ملخص. ثالث نقطه وهي بصراحه الافضل بالنسبه لي، انك تطبق المعلومات. يوم تجرب تطبق المعلومات في واقعك، هذه يخليها ترسخ وما تنساها. ووقت تقرا وتتعلم معلومه جديده، جربها في واقعك وطبقها في اقرب فرصه. مثلا مرت علي معلومه وهي انك لا تخش اي نقاشات ما منها فايده ابدا، لانها خساره للعلاقات والوقت، وفعلا طبقتها ومرت علي مواقف كثير فيها نقاشات وما تدخلت فيها. كذا انا كنت تعلمت معلومه جديده وطبقتها في واقعي، وهذا اكثر شيء يساعدني اني ما انساها. وعشان اكون صريح معك، لازم تكون حذر في اختيارك للمعلومات اللي تبغى تطبقها، لان تطبيق المعلومات بياخذ منك وقت وجهد، ومو كل المعلومات بتفيدك وتستحق التطبيق. وتطبيق المعلومات يكون بس للمعلومات التطبيقيه اللي تقدر تسويها بواقعك، لكن المعلومات النظريه ما تقدر تطبقها. عشان كذا كن حذر واختار المعلومات اللي بتفيدك بس وطبقها. تطبيق المعلومات هو اكثر شيء يرسخ المعلومه في عقلك ويثبتها لسنوات طويله. ولكن ركز على كلمه لكن. اذا توقفت عن تطبيق المعلومات راح تبدا تنسى المعلومات، وتدريجيا راح تخسر المعلومات اللي قراتها، وهذا يعني انك تحتاج تتذكرها وتطبقها من جديد.
ملخص النقطة: تطبيق المعلومات هو أكثر شيء يرسخ المعلومة في عقلك، وكون حذر في اختيارك للمعلومات، لأن التطبيق يأخذ وقت ومجهود، وليس كل المعلومات اللي قرأتها تستحق التطبيق. ونجي للطريقة الأخيرة واللي هي اشرح وناقش. يوم تقرأ معلومات جديدة جرب ناقش الموضوع أو اشرحه لصديق أو أي أحد له اهتمام بالموضوع. وبصراحة مو كلنا عندنا أصدقاء أو نعرف ناس لهم نفس أجواءنا واهتماماتنا، يعني هذا شيء بصراحة عادي. عشان كذا جرب تناقش الموضوع في مواقع التواصل، وإذا ما لقيت أحد جرب ناقش الموضوع مع نفسك أو مع الكاتب، تحس الكلام استهبال لكنه من جد. وإذا مرة ما عندك أي أحد تشرح له، في طريقة إنك تشرح للكاميرا. حط الكاميرا صور نفسك وأنت تشرح، هذا يحط عقلك في وضع جدي وتحس إنك فعلا قاعد تشرح لناس حقيقيين، وهذا يثبت عندك المعلومة بشكل ما تتصور ويشغل عقلك وبتخليه يركز بالموضوع، وراح تستفيد مرة كثير وخاصة بالدراسة. إذا كنت تذاكر درس وتبغى تثبت المعلومات، روح حط الكاميرا وابدأ شرح، وراح تتفاجأ من النتيجة. أنا أسويها بشكل شبه يومي، بس ما أشرحها لنفسي، أشرحها للناس، وشايف النتيجة الرهيبة. ضروري تجربها حتى لو كنت تكره، ترى ما حد بيشوف الفيديو غيرك، فلا تحرج من نفسك، بالعكس قبل ذاتك واعرف إنه هذه الخطوة بتساعدك حتى لو كانت صعبة. وفي النهاية اعرف إنه هذا الشيء طبيعي، إنك ما راح تتذكر كل المعلومات لأنك بشر، لكن الأهم إنك تتذكر أهم معلومات الكتاب وتحاول تطبقها وتراجعها. وكنصيحة مني، إذا قرأت كتاب وفادك مرة كثير، اقرأه مرتين أو ثلاثة على مدار 6 شهور أو سنة، وراح تقدر تلخص الكتاب بسرعة لأنه صار سهل عليك وقد قرأته من قبل. طبق اللي شفته في هذا الفيديو عشان تشوف نتيجة تستحق الوقت والجهد اللي بذلته، سواء في قراءتك للكتب أو في مشاهدتك لهذا الفيديو. اكتب في التعليقات أكثر طريقة فادتك وفرقت معك. بالتوفيق.